السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب بنات، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسعادة يا رب. رجعنا لكم تاني من جديد على قناة عالم انترنت في شرح جديد وفي درس جديد. معاكم أخوكم الوميض الأزرق. الليلة شرحنا بيتكلم عن موقع اسمه فري بيك بتاع التصاميم المعروف ده. تمام. فمعظم الدول العربية في التحديث الجديد بتاع الموقع حظروهم، ومن ضمنهم السودان. فأنا جبت لكم طريقة جديدة، طريقة بسيطة جدا يعني، وما محتاجة VPN، ما محتاجة لأي حاجة، بس إنك تخش بالمتصفح. تمام. فنحن أول حاجة نجرب نخش بالكروم. فري بيك. ننتظر الموقع. فالفكرة بسيطة جدا، بس محتاجة انه تنزل تطبيق او متصفح التور. فهمتوا علي؟ هسه انا حوريكم بالاثبات. يعني شفتوا اداني ايرور طوالي. ليه؟ لانه تم حظر موقع من السودان، فدي ما اشكالية. طيب خلونا نطلع منه، من المتصفح بتاع الكروم، نخش في البراوزر بتاع شنو؟ التور. خلينا نجرب نكتب، نشوف اذا بخش ولا ما بخش. فالتور يا شباب متصفح رائع جدا، انصح الناس كلها تحمله. كان للPC، سواء كان ويندوز، لينكس، ماك، كان للتلفونات، كله بيشتغل. شفتوا؟ اشتغل كده الموقع فل الفل. بعد ده تاني دايرين تنزلوا زي الطريقة المعتادة، تنزلوا عادي. دايرين تعملوا اي حاجة في الموقع بتقدروا تعملوا عادي، لانه اصلا المتصفح بخصوصية. مثلا نحن نشيل ده الرابط او اللينك بتاع تصميم معين، ندخل فيه. شايفين هندلي ظهر لنا بالصورة حق الزمان. فنضغط داونلود، فري داونلود، ننتظر. طريقة التحميل كالمعتاد يعني يا شباب. فالناس كلها بس تاني تنزل التور، ان شاء الله الامور كلها تظبط. لانه شايف التحديث الجديد ده ظهر الليلة، وشايف معظم المصممين ما قادرين يفتحوا الموقع الا عبر الVPN. فهمتوا علي يا شباب؟ فدي مشكلة كبيرة. قالوا لي اللي تسجل كده، فما ضروري اسجل. المهم يعني الفكرة وضحت والصورة وقعت، وربنا يوفقكم ان شاء الله. بس دي كل الفكرة، انكم تنزلوا متصفح التور. ان شاء الله متصفح التور انا هخليه لكم في اسفل الفيديو للPC، وبخليه لكم للفون. فهمتوا علي؟ وبالتوفيق لكم ان شاء الله. اذا عاوزين اي حاجة، سواء كانت مدفوعة او تطبيق مدفوع، موقع عاوز دفع، اي حاجة يعني نحن نقدر نساعدكم بها، ممكن تقولوا علينا في التعليقات، وان شاء الله بنوفر لكم كلها. ويديكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.